انه كيف يعني كلمة واحدة من عند الكهربجي ممكن تغير لك حياتك؟ عرب لي اياها لهي بقى. حرت واحترت وانا عم دور على بديل لكلمة grounding بالعربي. شو يعني grounding اساسا؟ لما بتكون فاير قلبك، طايش، ملتاش، مطوش، بيقولوا لك ground yourself، يعني ارجع لجسدك، لنفسك، لحالك، كون حاضر بكليتك بهي اللحظة، مثل شجرة مجزرة بالارض، ماله بالون عم يسبح بالسما، كلمة بتاخده وكلمه بتجيبه. مشان هيك بيسموه grounding، من ground الارض، يعني بالعربي بنقلها تأريض. ممكن تقول لي الأريضة، شو هي التأريض كمان؟ هون بنرجع لعند عمو مين؟ عمو الكهربجي. عند الكهربجية بالسلك المهني في سلك بيسموه خط الأرض. هذا مهمته بقى شو؟ إنه كل شيء عندك شحنات ساكنة زايدة عم تبلعط يمين وشمال بتروح بتتفرغ بخط الأرض يلي هو رايح على الأرض. ليش؟ لأنه عندها قدرة كبيرة لامتصاص هي الشحنات. الموضوع مشابه تماما لإلنا نحن. لما تحس تقبشني إنك مشلوش، مشحون، محقن، فرغ، قرط تقبشني، قرط قرط عليها تنجلي، مو حرفيا تروح توصل لي الفيش البريز، وإنما رجاع لجسمك، اسأل حالك، بالك، رجاع لنفسك، لنفسك، لبوصلتك. إذا مهتم تعرف أكثر تعال انضم لنا يوم السبت حديقة تشرين، انضم لقناة نفس.